Gourmand dessert زقوقو متاع ناتيلي، زقوقو زقوقو. ناتيلي، بالطبيعة خير. موعد الربح مع ناتيلي. سليم اليوم موجود في centre ville قدام l'Africa. عسلامة سليم، مرحبا، صباح الفل. مرحبا مرحبا امين، صباح الخير، صباح النور، شو نهارك مبروك سعيد. نلعبوا على 100 دينار، un bon d'achat بقيمة 100 دينار من هدا ناتيلي. اليوم نلعبوا مع الحراير، اليوم على كل مراة حره باش تجينا وتشارك معنا تربح معنا 100 دينار. كيفاش نطرح عليها سؤال، والسؤال هو كيفاش تطيب العصيده نتاع الزقوقو الزمنيه. خليني نصبح الساعة على مدام احلام اللي التحقت بينا هنا. صباح النور مدام. صباح الخير. ان شاء الله نهارك زين. عايشك. عامل فيك رمضان شويه؟ والله شوية مسكين، متقلقه شوية مسكين. ما يسالش، اش قولك كان تربح معايا 100 دينار اليوم الصباح؟ ان شاء الله. ننسى التعب. ننسى التعب. السؤال نتاعنا سهل برشا، باش نجيك للسؤال، لكن خلينا نسالك انا قبل، لكن نحب نبربش شوي. توا تشق فترك، تعمل قهيوتك، تقعد شوية مع العائله، ال dessert في الليل الاكثرية شنو تاكلوا في الليل؟ حاجة حلوه، dessert حاجة حلوه. شنو عملتوا تو هالايامات في رمضان؟ نعملوا كريمه، نعملوا بوزه، كل مرة حاجه، مرة زبادي ومخارق، كل مرة حاجة. وش قولك انت في عصيده الزقوقو في رمضان؟ علاش نقعدوا نستناو في المولد؟ باهيه راهو عصيده الزقوقو كي تحلي بها في رمضان. باهيه بالكدا بالطبيعه، شكون ما يحبش عصيده الزقوقو؟ الناس الكل تحبها، وذاك علاش انا تو باش نسالك، وباش نسالك ساعة سؤال، تو انت تحسب روحك مراة حره ولا مش حره؟ مراة حره. زمنية ولا مش زمنية؟ زمنية. زمنية، مادامك مراة حره وزمنيه نحبك تو تجاوبني وتقول لي كيفاش تطيب عصيدة الزقوقو وتعطيني ال recette نتاع عصيدة الزقوقو الزمنية. به اعطيني étape par étape، شنو يصير؟ تشري الزقوقو، تنقية، تغسله 3 ولا 4 مرات، تسومه ماك الحجر والحصانه هذيك الكل، تغسله بالكدا، تحطه يشيح، ومن بعد نرحيه في الروبو، ومن بعد نزيدوا شوية ماء ونحطه على المقفول، نعصدو، نزيدوا الفارينه مده ساعة كاملة، وانا نعصد تعصد تعصد حتى تقتل على نار هادية. على نار هادية بالطبيعة. في الاخر بالكل تزيد شوية سكر، تحط بحذاك صحفه السكر وتبدا تزيد حسب المذاق، كل واحد كيفاش يحبها، واحد يحبها حلوة، واحد تشد اليد، هي لا محالة اما حاجة بنينه. اما حاجة بنينه، معناتها قلت انت وحدك توا تشد اليد، هذاك علاش ناتيلي خمت فيكم وحضرت لكم le produit نتاعها اللي هو mon dessert زقوقو. كي نقولوا راهو زقوقو راهو زقوقو زقوقو باش ما تبقاش تضيع الوقت هذاك الكل. déjà انت تو كي جاوبتني وعطيتني ال recette الزمنية، انا باش نودك بال produit نتاع ناتيلي هذايا mon dessert زقوقو زقوقو، هكا déjà حتى بالكريمه مدام. عاقده عاقده وبالكريمه. déjà هاك مبروك عليك، ربحت معايا توا الو هذايا mon dessert زقوقو من عند ناتيلي باش تحلي في السهريه. وزيد فوق هذا الكل يا مدام احلام ربحت معايا un bon d'achat بقيمة 100 دينار من هدايا ناتيلي باش ما تضيعش الوقت، تقعد هكا الساعة طيب بنتي في عصيده الزقوقو في الدار. فيني حاضره معناها. ولا مبروك عليك يا عايشك، يبارك فيك عايشك. ما عادش تعب. لا لا ما عادش. ما عادش فاش. لا لا ما عادش. مبروك مدام احلام، هي سعيدة الحظ امين ربحت معنا اليوم un bon d'achat بقيمة 100 دينار. مازلنا حتى شي نهار الجمعة الامتداد اسبوع، غدوه كيف كيف عندنا الو mon dessert زقوقو ناتيلي للربح، وكيف كيف عندنا un bon d'achat بقيمة 100 دينار من هدايا ناتيلي. استناونا غدوه في اريانا. mon dessert زقوقو نتاع ناتيلي، زقوقو زقوقو. ناتيلي بالطبيعة خير.